مجازر 8 ماي 1945. تخيل أنك تخرج لتحتفل بانتهاء حرب عالمية، لكنك لا تعود. رصاص فرنسي، دماء جزائرية، جثث في أفران الجير. هكذا استقبلت فرنسا الجزائريين يوم 8 مايو 1945، يوم أراده الجزائريون عيدا للنصر، فجعلته فرنسا يوما للمجزرة. فما الذي جرى وكيف تحول الفرح إلى دماء؟ في الفاتح من ماي 1945 خرج الجزائريون في مظاهرات سلمية راقية ومنظمة في مختلف المدن الجزائرية، وبإيعاز من حزب الشعب الجزائري المحظور آنذاك رفعوا شعارات مثل استقلال الجزائر وأطلقوا سراح مصال الحاج. لكن فرنسا التي فقدت هيبتها خلال الحرب العالمية الثانية كانت تتهيأ للقمع، رأت في هذه المظاهرات تحديا مباشرا واستعدت للرد بالقوة. يوم الثلاثاء 8 ماي لم تتخلف العناصر الكشفية عن الموعد، وكانت في مقدمة الموكب في أكبر المدن الجزائرية، أبرزها مدينة سطيف، إذ تقدم 200 كشاف من فوج الحياة باللباس الكشفي المسيرة السلمية، ثم يليهم حاملو أكاليل الورود، ومن خلفهم المتظاهرون الآخرون متجهين نحو قبر الجندي المجهول. عند وصول الموكب الجزائري أمام مقهى فرنسا تدخل محافظ الشرطة القضائية لوسيان أوليفيري للحيلولة دون رفع الشعارات المعادية لفرنسا، كما حاول انتزاع العلم الجزائري من حامله الكشاف سعال بوزيد. وأمام رفض المتظاهرين الامتثال لأوامر محافظ الشرطة، استنجد هذا الأخير بزملائه وعلى رأسهم مفتش الشرطة لافون الذي اخترق صفوف الجزائريين بزيه المدني لانتزاع اللافتات المنادية باستقلال الجزائر، وقام بإطلاق النار على الشاب سعال بوزيد البالغ من العمر 22 سنة، فأرداه قتيلا لأنه أصر على الاحتفاظ بالعلم الجزائري وسط هتافات منادية بالحرية والسيادة. هذه الرصاصة كانت بداية الكابوس. عمت الفوضى وتدخلت الشرطة والدرك لإطلاق النار عشوائيا. انقسم المتظاهرون بين من يسعف الجرحى ومن يطارد المستوطنين المتواطئين، وفي لحظات تحولت المظاهرة السلمية إلى حرب شوارع، لكن الضحية واحدة، هو المدني الجزائري. فرنسا أطلقت العنان لقواتها، 40,000 جندي، طائرات ومدفعية وميليشيات المستوطنين المسلحة. القمع لم يتوقف في سطيف فقط، بل امتد إلى جالمة، خراطة، عنابة، جيجل، تبسة، البليدة وسيدي بالعباس. المدن احترقت، البيوت سويت بالأرض، والشعب ذبح بدم بارد. في جالمة تم تنفيذ واحدة من أفظع الجرائم في تاريخ الاستعمار. آلاف الجزائريين أعدموا جماعيا، ثم أحرقت جثثهم في أفران الجير. فرن كاف البومبا سيظل شاهدا على حقد لا ينسى. ظنت فرنسا أن النار ستمحو الحقيقة، لكنها فقط أوقدت الذاكرة. الجنود الجزائريون العائدون من الجبهات والذين قاتلوا تحت الراية الفرنسية صدموا بما رأوه، قراهم مدمرة، عائلاتهم منكوبة، أعراضهم منتهكة. في تلك اللحظة تبين لأغلبيتهم أن ما أبلوه من بلاء حسن على جبهات الحرب بشمال أفريقيا وأوروبا، وتحت ظلال الراية الثلاثية الألوان لن يخلصهم أبدا من وضعيتهم كشعب مستضعف ينظر إليه كوقود للحرب فقط. خلفت المجازر الأليمة التي ارتكبت في حق الشعب الجزائري نتائج وآثار عديدة. أكثر من 45,000 شهيد في غضون أسابيع،
الآلاف اعتقلوا، قادة الحركة الوطنية نفوا أو سجنوا. أحكام إعدام، مصادرة أملاك، حرمان من الحقوق. لكن وسط هذا الجحيم ولد شيء جديد، هو الإرادة الشعبية للثورة. المأساة كانت دامية، لكن العالم صمت. لم تتحرك عصبة الأمم، ولم ترسل لجان تحقيق. فرنسا منعت الصحفيين الأجانب ولفقت روايات تحمل الضحية المسؤولية. أما جثث الشهداء فحاولت دفنها مع الحقيقة في مقابر جماعية مجهولة. 8 ماي لم يخيف الجزائريين بل أيقظهم. بدأت الاجتماعات السرية، تشكلت النواة الأولى لجبهة التحرير الوطني. اتحدت القوى الوطنية تحت هدف واحد هو التحرير. وفي نوفمبر من عام 1954 دوى صوت الثورة، صوت الذين لم تمسى دماؤهم. ال8 ماي ليس مجرد تاريخ، إنه ذاكرة أمة، ذاكرة من ماتوا حاملين علم الجزائر، ذاكرة من حرقوا في الأفران لأنهم طالبوا بالحرية. كما قال البشير الإبراهيمي: يا يوم لك في نفوسنا السمة التي لا تمحى والذكرى التي لا تنسى، فكن من أية سنة شئت فأنت يوم 8 ماي وكفى، وكل ما لك علينا من دين أن نحيي ذكراك، وكل ما علينا لك من واجب أن ندون تاريخك في الطروس لئلا يمسحه النسيان من النفوس. للحبس في 45 أقعد في الحبس عام، داو في ماي. هذيك الساعة جا الفاكتور عيط عليا قال لي راجلك ليمور، راه قتلوه على 9 كيما صارت كيما قتلوه. هذا المعمر هذا عنده مقتل مواطنين هنا والى اخره، وعذبوهم هنا ومن بعد هنا قتلوا، من جملتها ماتوا 7 لهنايا في هذه المنطقه هذه في هذه الفيرما. هذه الديمقراطيه نتاع فرنسا اللي كانت تحكي تقول فرنسا ديمقراطيه. ساعة البوزيد خالي خما هز الاعلام وخرج ماشي المسيره. الانسبكتور دو بوليس هذا جا باين يحيدوا الاعلام، ومن بعد جبد البريكي. واش خالي واش دار؟ عطاه بكتبي. واش يدير هذاك الانسبكتور؟ جبدها من تحت ويعطيه. طاح كي طاح حاكم الاعلام بيته دفنوه به.